مساء الخير لكل متابعي قناة واش قالوا في الجزائر. فيديو اليوم لمواطن جزائري كان في عمره 11 سنة، كان مرمي في الشارع سنة 1985. من بعد الدولة الجزائرية دخلته مركز إعادة تربية بشوفالي بالجزائر العاصمة، لكن للأسف واحد محوس عليه من عائلته، من غير واحد الإنسان هذا اللي راه واقف عند قبره واللي حكى قصته معاه. ما نطولش عليكم خاوتي، نخليكم على الفيديو، لكن قبلها ما تنساش تشترك بالقناة، هكذا نقدر نستمر معكم. السلام عليكم خاوتني الجزائريين، والله غير حبيت ن partager معاكم هاد la vidéo لهاد البقعة هادي. السلام عليكم يا أهل ديار، أنتم السابقون ونحن من اللاحقون. والله يا خاوتي جيت لهنا باش نزور واحد القبر تاع واحد الإنسان، صرات لي معاه حادثة في 89، 89، ماشي في 89، في 89 مازلت شفتو، صرات لي معاه في la fin تاع 85 هكذا. هذا الانسان جزائري اسمه مراد، هاو القبر تاعو، مراد بن دلالي. هاوليك هذا القبر هذا، دوك نحكي لكم على مول هذا القبر هذا يا خاوتي هكذا. هذا الانسان هذا والله ما نعرفه يا خاوتي، هذا الانسان لاني اللي جيت القبر اليوم جيت باش نترحم عليه ونطلب من خاوتي الجزائريين اللي يسمع هذه القصة يترحم عليه لوجه الله. عنده من 2011 ملي مات، انا ما سمعتش باللي توفى هكذا. bon تزوج او بولادو، ولادو اللي كيما نقولوا وراو لي القبر تاعو هكذا. هذا الانسان كيما حكيت لكم في les vidéos يا خاوتي، قلت لكم في 86 85 كنت في ال centre انا، مركز اعاده التربيه، كنت الله غالب مرمي في الزنقة هكذايا. الله يكثر خير الدولة الجزائريه، حكموني داوني مركز اعاده التربية خير ما تريح في الزنقة. كنت في centre مغلوق تاع الشوفالي هذاك، والله ما كان حتى واحد كان يجي يحوس عليا ولا شغل enfant abandonné، pourtant عندي العائلة تاعي، الله غالب كل واحد والظروف تاعو. خطره يا خاوتي كنت ضارب واحد 18 شهر في هذاك ال centre هذاك، والله ما خرجت، جا شغل ما خرجت من ال centre، ما كانش اللي يجي يزورني ولا. كانوا معايا تماك دراري اللي قدي هكذا، كنا في عمر انا هذاك الوقت كانوا عندي 10 سنين ولا 11 سنة، كانوا هكذا اللي كانوا يجوا يزوروهم والديهم، اللي كانوا يخرجوهم والديهم في ال week-end يعاودوا يجيبوهم. المهم خطره كنت انا بالخميس ولا بالاربعاء في هذيك القاعة واللي يجوا الزوار، اللي عنده والديه يجي يقعد تما، ومن بعد يعيطوا لوليدو ولا فاميلته ولا يشوفوا هكذا يريح معاه. كاين اللي يخرجوا، كاين اللي بعيد يجيب له امور هكذا ويروح. انا واش كنت ندير؟ donc ما كانش اللي كان يجي لي هذاك الوقت. كي نشوف les parents تاع الناس تاع الدراري اللي كيما حالتي يجاو الاخر، نريح في واحد البلاصة من بعيد هكذا ونقعد نكحل عليهم نشوف. ايا هذا الانسان اللي راهو هنايا ان شاء الله ربي يكرمو الجنة هكذا، اقسم بالله يا خاوتي هذا الانسان والله ما نعرفو، كان جا مع واحد صاحبو باش يزورو وليد صاحبو ولا وليد famille صاحبو. ايا شافني تماك زقالي، كنت صغير انا، زقالي بدا يقصر معايا هكذايا شغل. من بعد سقساني على la situation تاعي، قال لي وكيفاش انت مازال ما جاوش داركم يشوفوك؟ قلت له انا ما كاش لي يحوس عليا، ما كاش لي يحوس عليا ولا كيما نقولوا يجي ليا normal. شغل normal. كمل يقصر معايا ما حبش يبين لي واش دار. قال لي دوك نجي. خرج من هذاك ال centre رحنا لوسمو، راح ل Gai Soleil، شوفالي Gai Soleil، la cité تاع Gai Soleil هذاك. راح مسكين شرا لي واحد ال sachet معمر بال gâteau وال gaufrette والحلوى والاخر هذا، جابه لي عطاني هذاك ال sachet. انا والله غير فرحت، حكمت ال sachet هذاك وبديت نفيلي فيه نحوس فيه، صغير في عمري قلت لكم يا ربي 11 سنة. ايا قال لي دوك نجي، سناني هنا دوك نجي. هو راح للاداره هضر معاهم. Bon هو كان هذاك الوقت كان بحري، كان عسكري، كان contractuel عسكري، انا ما كنتش على بالي بلي كان عسكري. راح هضر مع الاداره، قال لهم est-ce que نقدر نديه ال week-end عليا انا. ايا تفاهم مع الاداره، من بعد جا ليا قال لي فيصل، قال لي واش تقول فيها تجي معايا اليوم؟ قلت له يا ودي ما يخلونيش نخرج انا من ال centre. قال لي لا لا، لو كان نهضر معاهم تجي معايا؟ قلت له نجي معاك، ماذا بيا نخرج من هنايا. ايا قال لي مالا روح جيب قشك. قلت له ما عنديش قش، هادو اللي راني لابسهم، نجي معاك هكذا بهم مكركر بليغه، حوايج تيتري. والله يا خوتي يا واش راني نحكي لكم غير الحقيقه. ايا مسكين هذاك الانسان هذا، خويا مراد اللي ربي يرحمه ويجعله من اهل الجنه، والله غير داني لدارهم. نشفى لها في حسيبه بن بوعلي. كانت يماه الله يرحمها قبيليه. دخلني عند يماه، دوشولي الاخر، تهلاو فيا، شراو لي الحوايج. كانوا عنده bon ثلاث خاوتو، bon هو الله اعلم هو اللي الوسطاني. كان عنده خوه محمود الله اعلم الكبير، ربي يحفظه ولا مازالوا على قيد الحياه. كانت عنده اختو دانيت شريفه، راني سمعت بلي توفات، ربي يرحمها ويجعلها من اهل الجنه، دارت فيا خير كبير. كانت عنده اختو الله اعلم ناديه دانيت، هذيك ما زدتش شفتها كاع هذيك. ايا وليت عايش في دارهم. هذاك ال week-end الاولاني خلاني في دارهم مسكين. داني لل parc، حوس بيا الاخر هكذايا. من بعد عاود ردني لل centre. كي عاود ردني لل centre واقيل بالسبت ولا شغل، والله يا خاوتي هو يبكي وانا نبكي كي كنت مرضني. ومن بعد قال لي نوعدك، قال لي والله غير نعاود نولي لك، كل سمانه نجي نديك، قال لي في les vacances نجي نديك. انا قلت بالك هو يطمن فيا، على بالي بلي ما نزيدش نشوفو. والله كيما كان الحال كان ولا شغل بعثه لي ربي، شغل خويا الكبير. كل week-end يجي يخرجني مسكين، وماني فاميلتو ما نكلو ما والو. والله شغل حس بيا، والله غير شغل ربي بعثه لي هذا الانسان هذا يا خاوتي. والله ها اقسم بالله يا خاوتي هدايا ان شاء الله ربي يرحمه يا. والله الخير اللي داروا فيا هو والعائلة تاعو، يماه الله يرحمها واختو شريفه، surtout اختو شريفه هذيك، parce que هو كان يروح لل caserne هكذا، كنت نريح مع اختو الكبيرة هذيك، كانت تخدم، والله ما خلاتني يا، داروني شغل واحد من دارهم، اقسم بالله حتى la fin تاع 89. باش تشوفوا واش جابني لهاد البلاصة هذه، والله جابتني كما نقولوا الزمان. او من 89 ما شفت هاد، ما سمعتش عليهم، على باليش ولاو حي. كنت نجوز على حاسبه هكذا نسقسي عليهم، قالوا لي رحلوا. ومع الانسان واش جوز في حياته والاخر شغل ما زدناش تلاقينا. نهار درت la vidéo هكذاك بديت نحكي والاخر جبدتو في القصه، عيطوا لي ولادو. دوك هو عنده كان مزوج زوج نساء وعنده دراري منا ومنا، عنده دراري من الاولى والثانيه. ان شاء الله ربي يحفظ له ولادو ان شاء الله. كيما نقولوا انا نبعث message لولادو، ولاد موسى خويا هذا الراجل هذا اللي راهو مدفون هنا، اقسم بالله غير عندكم باباكم ما شاء الله، باباكم انسان راجل وزعيم، وكما نقولوا انسان طيب، القلب تاعو طيب، تما افتخروا. هذه هي، وان شاء الله ربي يجعلوا من اهل الجنه. وهذا مكان و message اللي نبعثوا لواحد اخرين، والله خافوا ربي في خاوتكم، في ماليكم، في ولادكم، والله وخافوا ربي من الايتام، surtout حق الايتام، خافوا ربي. هذا واش نقول لكم. وخاوتي الله يعطيكم الخير، اللي يشتيني شوية في الله يدعي لهذا خونا مراد هذا بالرحمه، اقسم بالله غير انسان زعيم، ربي يرحمه ويجعله من اهل الجنه. والسلام عليكم.